للمساجين عم يدفعوا، للي ملاحقين عم يعملوا، الملاحقين ما عم يدشرون، الملاحقين شغالين الفراري كلهم. يا حبيبي طلع بالمظاهرة، طلع بالمظاهرة هلا في هذا الوقت مشروع شهادة. طلع بالمظاهرة مشروع شهادة. أنا مسؤول عن هذا الكلام. أنا مسؤول عن هذا الكلام. طلع بالمظاهرة مشروع شهادة في هذا الوقت. وجودي يعني عم يموت اللي عم يطلع بالمظاهرة، عم يموت. هلا هاي العالم اللي حواليك كلها خايفة. عم يقتلوه. كلها خايفة العالم. هلا في واحد تصور على الكاميرا. ما حدا عم يسترجي يقول. بس وصلوه هذا الحديث، وصلوه لهنيك. على البلد، على البلد. كاذب كاذب كاذب. الإعلام السوري كاذب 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 كاذب كاذب. الإعلام السوري كاذب. غصب عنك يا أسد، حرية للأبد. غصب عنك يا أسد، حرية للأبد. غصب عنك يا أسد، حرية للأبد. الله أكبر. الله أكبر. بلد بلد مثل ملعب بالدبابات هلا، بس روحوا انتم بتلاقوها مثل ملعب رايح صوته. الدبابات، نحن اعتقين مثل بس الاشعري. ابنه معتقلينه عاملينها هي رايحة هيك وجاي هيك مثل الملعب. من قبل اسبوع، قبل اسبوع. امبارح ما في. لا لا امبارح ما في. قبل ما تجوا نظفوا الساحة، قبل ما تجوا نظفوا الساحة. عارفانين؟ انزل على البلد، انزل على البلد. شوف قرب الناحية شوي، ناخذ راحتنا بالحكي، هون ما حدا ايه ما حدا بيسترجع. ما حدا بيسترجع. جيد جيد. انزل على البلد، على البلد. حرية للأبد، غصب عنك يا أسد. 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 يلا انزلوا على البلد. عندنا جريح حشد.